وسهلا. مرحبا. تفضل خالتو، تفضل. اهلا وسهلا عم، كيفك؟ والله يا عم جاي اطلب ايد بنتكم المحروسة على سنة الله ورسوله. خبرنا خالتو، شو عم تشتغل؟ والله يا عم انا بشتغل على التيك توك وبعمل فيديوهات وهيك وهيك قصص يعني. شو هذا التيك توك يا ابني؟ مثل اليوتيوب يعني، بعمل فيديوهات وبنزلها اونلاين. شو هذا اليوتيوب كمان؟ شو هاي الشغلة؟ والله يا عم عم اقول لك يعني انا بعمل فيديوهات بنزلها، بيجيني لايكات وكومنتات وقصص، يعني ممثل بمثل يعني. لك عم، شو يعني هي الشغلة؟ والله ما عم بفهم عليك. شو هذا؟ احكي عربي ابني. يعني من الاخر، شو عندك شغل ومصاري؟ شو شكله هذا؟ كانه جاي يضحك علينا. والله. لا والله يا عم، والله ما عم ضحك عليكم. لك شو هالورطه هي يا ربي، شلون بدي اشرح لهم؟ بس عم يقول انه تسكتي، ما دخلك. دخلك. شو جاي هذا؟ تيك توك ما ميك توك. شو جاي يضحك علينا كانه؟ مين هذا؟ ما بعرف والله. لك يا خالتي، انت بحياتك مو شايفه هيك مسلسل قديم بيطلعوا على التلفزيون بيمثلوا لك مثل عادل امام مثلا؟ دقيقة شوي، هذا اللي عادل امام؟ عادل امام؟ عادل امام؟ عادل امام؟ عادل امام. اه عادل إمام. لطيف. لك لا، مو عادل امام. لك انت مشهور؟ طب ايه عادل امام، بتشرف اطلب ايد بنتكم. ولو ما بدي موافقة والله، ما موافقة ترابليني، يا هيك الجواز ولا بلا. السلام عليكم. سلمنا على كاظم الساهر. الله معك يا بنتي.